رغبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد صدق الله العظيم. كريم نحن اللول تكبير تكبير ما شاء الله مصطفى jërëjëf sëñ Moustapha jàng mi neex na leer na dana yàlla boole la ci hadisul Quran yi barke alquran ki ci topp mooy Iliman Touré بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن نازئة الليل أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو وكيلا واصبر على ما يقولون وأهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلوا قليلا إن لدينا أنكالا
وجحيما وتمسك وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فآتى فرعون رسولا فألقيناه أخشى وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء فاتح به كان وعده مسئولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا صدق الله العظيم. تكبير تكبير. الرحمن الرحيم والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر ذلك قسم لذي ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون في الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فسبح عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما إذا ما ابتلاه ربه وأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه ربه فقدر
taquli fi ibadi wa taquli jannati sadaqallahul azim. macha allah tàccu leen ko bu baax a baax mu dellu place am sëriñ bi neex na lool macha allah takbir macha allah kontaan nañ bu baax a baax a baax. macha allah sëñ Mouhamed Touré njàng